هاد البارك ديال من؟ هذا ديال الحسين اللي بدوزيان. قلت لي ما كيعيطش. لا راه صيفطوا ليه خوادري ديالو. صيفط لي عجل فيطه. هذا ها قشور ديال الخضرة والخبز كارم، هذا ها كسابه ديال البريكول. شو هذا؟ هذا فيه دار بين ليه البرا ديال كورتيجيكو اللي كتجي على الصباليون وكتدخل من الجزائر. هذا مازال هذا عاد هاد السطر ديالها. ديال الناسي. هذا عاد هاد الجوج نحلف عليهم الى مرقد واحد شبعانين كربون. اللي ديال مين اللي في بروميان. غتشعل المسمار وتخرج البارود. مازال شي هذا البرق اللي من لهيه اللي تشوفو مسهوك بحال هكا، عرفوا ديري ليه البوله حمراء مع العلف. التريح حق مولانا هذاك باش يبان سمين زعما. لا على حساب التقلاب ديال الشاري، ملي قلبوا الشاري بقى الحولي tranquille، لا يبداش يطيكك. ما ساخيط. احنا علماء، احنا الكسابه ماشي. خبير معلم. وما شتيش لي هاد السنان باش يبانوا ديال الحليب، كيضربوهم ليهم ليمون ولا يركبوهم ليهم السانطوفير. لا وعاد كاين الحولي اللي باش يدير اللحم كيعطيو اللحم. كيفاش؟ كيجمعوا الجلافط من القرنه ويطيح لهم ليهم مع النخاله ويسربيوها ليهم. هو oui حاول غيقصي اللحم. oui كتولي معيد السبع. هات هات هذا شتي هذا سارحه في البركاسه شبعانه ميكا كحلة. هذا هذا اللحم ديالو تجزر ويجر راه كي الكواتشو. وهذا كي جاك؟ ورش. دابا هذا هو المشرى ديال الشمايت، شتيه؟ هذا مولاه شراها حيل كيشبه ليه. ديال من هذا؟ ديالي. إيه شتي؟ كاين الشبه. حنا لا بغاونا نشوطوا ليهم يديروا لنا 400 الراس، انا والحبيب. باش غتشوطوا؟ الخشب. وفين هو هذا الخشب؟ ها هو عندنا شي سدادر ديال الشوك يخرجوا الراس يضحك. لا لا هاد الصريف انا كنتكلف بها كب. نبيعوا لهم جلبانه يخلصونا على البطين. راه ما كيعلفهمش يومين الاخرى. كاين واحد المصارن. لا. وهانت يديروا لنا 500 ريال نذبحوا ونصرخوا. كيذبح لهم فتحي النمرة 7 في سبيل الله. في سبيل الله يعطيو على الفترة للحبيب يتيم. فترة في عيد كبير. عيد لما عندهم الزراعة يعطيو لنا اللحم، حنا نصبروا. هاك قالت لك جات حدا الحولي ديالها. والاخرين ما بغاوش، قال لك السطح ديال كلشي، كل عام كيحطوا الحواله وما كيتقاس حتى حاجة. علاش تاجيتو نتوما؟ وحنا قلنا عليه حين عينينا عليه حين نلوحوا على كلشي. حتى دابا لوحوا مال ديال النجاة. طلق بنادم اللي ما مخلص ال syndic عامين وشاري الحولي غادي يخلص لك العشه. انا باش عرفتهم جيت فين النهار الاول باش عرفتهم؟ الباطمه الوحيدة في الدرب اللي ما كيحطوش الخبز كان قدام الباب. اش داك الشي شريف؟ عشفار اخويا. خلعتونا. قول السلام عليكم. واسمح لينا والله العظيم مع الدرك بنادم ما كيحكش راسو مع بنهار القيصريه والرحبه وبزيط باش، وفي الليل حنا كنجيو نديرو bricolage بحال هكا. واخا عفوت عليك هذاك السردين اللي راه مولاتو مخلصاني. هذاك اللي عنده البلاكه في الودن. واخا وجر سيدي جر. الله يعفو علينا وعليك. وبارك عواشركم. وعلينا وعليك، الله يدخل عليك الصحة والعافية، تعيد وتعاود. ارد معاك الباب على الشفاره الله يرضي عليك. وكون هاني.